في جامعه هارفارد كان بيقولوا ان هو بطل يدي كتب للناس اللي بيدرس لهم لان هم ما بقاش قادرين يركزوا. متوسط المده اللي بيركزها طلاب الجامعه دلوقتي مش بتعدي دقايق. فقرات كتاب بيتكلم عن الموضوع بتفصيل شويه وبيتكلم ليه احنا مش قادرين نركز وازاي نحل ده. والكتاب ده اللي هنتكلم عنه ان شاء الله النهارده هو تولين فوكس او التركيز المسروق. حاولت اجمع اكبر جزء من الكتاب عشان الفيديو ده يبقى مختلف عن الفيديوهات اللي بتتكلم عن التركيز، فهنحاول نفهم اسباب ان احنا مش قادرين نركز وهنقول بعض الحلول ده ان شاء الله. السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد. متوسط الفتره اللي الناس بتتكلم فيها عن موضوع معين على تويتر ترند يعني حوالي 17 ساعه ونص. الرقم ده كان في 2013، بس في 2016 الرقم ده قل ل 11 ساعه و9 من 10. وده لان الفتره اللي بنتكلم فيها في موضوع معين يعني الفتره اللي ما بين الترند لما بيطلع والترند لما بيخلص بتقل مع الوقت، والموضوع ده ليه سبب واضح. في 1986 كانت المعلومات اللي بيعرفها الانسان المتوسط من الراديو والتلفزيون والقراءه بتعادل تقريبا 40 صحيفه. الرقم ده زاد في 2007 ل 174، وده كان سبب ان الناس بتتكلم في موضوع معين لمده اقل، ان المعلومات اللي بتوصل في المتوسط للانسان الواحد بتزيد مع الوقت، فبيحس دايما ان في حاجه جديده بيتكلم عنها او كده. بس الكلام ده هيخلينا نسال سؤال مهم، علاقه ده اصلا بالتركيز؟ والمشكله لو عرفت حاجات كتير في وقت قليل؟ علشان نجاوب على السؤال ده هنقارنه بحاجه زي القراءه السريعه، نفس الكونسبت، معلومات كتير في وقت قصير. في دراسات كتير عن موضوع القراءه السريعه ده، ودايما بيشوف ايه اقصى سرعه الواحد يقدر يقرا بيها، بس ده كان بيجي دايما على حساب الفهم والتركيز. يعني حتى البروفيشنالز او الناس المحترفين في الموضوع ده كان عندهم برضو مشكله في الفهم، وده لان السرعه من الاسباب اللي بتقلل التركيز. الافريج تين او المراهق المتوسط بيبقى فاكر انه قادر يركز على 7 أو 8 حاجات في وقت واحد، ودي حاجه مشهوره ان المالتي تاسكينج بيخلينا نعمل كذا حاجه في وقت واحد فبننجز اكتر. بس هل الكلام ده صح فعلا؟ بس قبل ما نعرف ده عايزين نسال سؤال مهم، هو ايه اصلا اللي خلى الموضوع ده مشهور وان الناس كتير فاكره ان المالتي تاسكينج او ان الواحد يعمل كذا حاجه في وقت واحد هتنجز له اكتر؟ الكمبيوتر لما طلع في الستينات كانوا بيروجوا لها دايما ان هي اجهزه المالتي تاسكينج او ان هي تقدر تعمل كذا حاجه في نفس الوقت. الكاتب بيقول ان هو كان ليه لقاء مع عالم اعصاب، فبيقول له حصل حاجه زي وهم جماعي كده ان كلنا صدقنا ان احنا ينفع نعمل كذا حاجه في نفس الوقت، وان مفيش تقدير حقيقي لقدره العقل في الموضوع ده، واللي هي محدوده جدا في الموضوع ده. بيقول له ان احنا نقدر نركز على حاجه واحده او حاجتين بالعافيه. وموضوع المالتي تاسكينج ده مش بيحصل قليل، المتوسط ان الواحد بيبقى عنده ساعه واحده بس في اليوم بيعمل فيها حاجه من غير ما يتقطع. والمالتي تاسكينج ليه 3 تاثيرات سلبيه على التركيز. اول حاجه، لو بتذاكر مثلا وجالك اشعار على فيسبوك وشفت الاشعار ده، الوقت اللي انت شفت فيه الاشعار ده مش بياخد ثواني، بس المشكله مش في الوقت ده، المشكله ان الوقت اللي بتاخده علشان ترجع تاني للتركيز اللي انت كنت فيه بيبقى وقت طويل. في دراسات بتقول انه بيوصل ل 21 دقيقه، وده كان اول مشكله في المالتي تاسكينج، هي السويتش كوست افكت. تاني حاجه، اتعمل دراسه على مجموعه ناس كانوا بيشتغلوا على موضوع معين، وهم بيشتغلوا قعدوا يبعتوا لهم رسائل ويتصلوا بيهم ويقطعوهم يعني هم شغالين. الناس دي الاي كيو او معدل الذكاء بتاعهم قل 10 درجات. نفس التاثير ده كان هيحصل لو بيشتغلوا وهم محششين، ودي كانت تاني حاجه معانا، ان المالتي تاسكينج بيقلل الذكاء. تالت حاجه، كنا قلنا ان انت لما بتبقى مركز على حاجه معينه بعد كده في حاجه بتقطعك تاخد فتره علشان ترجع تاني للتركيز اللي انت كنت فيه. المشكله ان انت في الفتره دي علشان ترجع لنفس مستوى التركيز اللي كنت فيه ممكن يحصل حاجه زي جليتش كده او غلط، وده تالت تاثير معانا، السكرو اب افكت، او ان انت معدل الخطا عندك بيزيد لما بتعمل كذا حاجه مع بعض. طب ايه حل الموضوع ده؟ الكاتب بيقول ان علشان الموضوع ده بيحصل كتير فاحنا اتعودنا عليه، فبيقول ان احنا ممكن نرجعه بس بالتدريج. يعني مثلا نركز على حاجه واحده لمده 10 دقائق، بعد كده ناخد دقيقه نشوف فيها الاشارات والكلام ده، بعد كده كل فتره نزود الموضوع ده. ودي طبعا حاجه هتختلف من واحد للتاني، ودول كانوا اول سببين الكتاب اتكلم عنهم ان هم بيقللوا التركيز، وهم السرعه والمالتي تاسكينج. بس السبب اللي بعديه الكاتب بيقول لو انصح حد يعمل حاجه واحده بس علشان يحسن التركيز بتاعه هتكون ان هو يعمل الحاجه دي. لو فضلت صاحي 19 ساعه، يعني لو صحيت الساعه 6 الصبح وفضلت صاحي لغايه الساعه 1 بالليل، ده ليه تاثير على التركيز نفس تاثير الشرب. لما بتفضل صاحي فتره طويله بيحصل حاجه اسمها لوكال سليب، او ان جزء من دماغك بينام فعليا. يعني في تعبير بالانجلش اسمه هاف سليب او نص نايم، التعبير ده بيستخدموه لما يكون واحد مش فايق او كده. التعبير ده بيحصل فعلا. الكتاب بيتكلم بالتفصيل عن تاثير النوم على التركيز، بس برغم الكلام ده وتاثير النوم الكبير على التركيز الا ان عدد ساعات النوم قل 20% عن القرن اللي فات. عدد الناس اللي بيصحوا بيقولوا ان هم بيبقوا فايقين لما بيصحوا 15% بس. طب ايه اللي بيخلي حاجه زي النوم تقل مع الوقت اصلا؟ والاهم من ده ايه حل ده؟ في الكتاب بيقول ان موضوع الضوء ده من اهم الاسباب اللي خلتنا مش عارفين ننام كويس، وده بسبب ان في الطبيعه لما بيحصل غروب للشمس الموضوع ده بيدينا زي طاقه كده او بيخلينا فايقين اكتر، وده لان قبل ما يبقى في بيوت وكده الواحد في الفتره دي بيبقى عايز يجهز ان هو ينام او كده، فان هو يبقى فايق في الفتره دي مهم عشان يعمل كده. بس تخيل كده لو انت داخل تنام وماسك التليفون وفصلت التليفون ده فجاه، بيحصل نفس الموضوع اللي قلنا عليه، هتحس ان انت فايق اكتر، وده لان لما تقفل التليفون ده تاثيره هيبقى زي غروب الشمس كده، هيخليك فايق اكتر. الكاتب بيقول عشان يحل الموضوع ده جاب حاجه اسمها كي سيف، عباره عن صندوق بيحط في التليفون وبيظبط عليه تايمر. الصندوق ده مش بيفتح غير ما التايمر يخلص. انا جربت الموضوع ده على اداه اسمها فاميلي لينك، بتخليك تقفل التليفون في فتره معينه ما تعملش فيها اي حاجه غير ان انت تتصل او حد يتصل بيك او كده. هشرح الاداه دي بالتفصيل في الجزء بتاع السوشيال ميديا، وده كان تاني سبب من اسباب قله التركيز وهو قله النوم. في دراسه اتعملت ان هم قسموا الناس لمجموعتين، مجموعه يعرفوا شويه معلومات من كتاب والمجموعه الثانيه تعرف نفس المعلومات بس من شاشه، وكان في فرق ملحوظ في درجه فهم المعلومات لصالح الناس اللي بتقرا من الكتاب، وده كان بيبين ان في فرق كبير من القراءه في الشاشه او القراءه في الكتاب. القراءه في الكتاب بتخلي الواحد يفكر في الموضوع بشكل لينير، او ان الواحد ياخد الموضوع من اوله لاخره بكل تفاصيل، عكس القراءه من الشاشه اللي بتخلينا نعمل حاجه اسمها سكيمنج، او ان احنا نقعد نقلب علشان نشوف المعلومات المهمه بس، فمش بتاخد الموضوع من اوله لاخره زي الكتاب. كمان في حاجه مهمه قوي في القراءه لها علاقه بالتركيز، وهي ان القراءه من اشهر الطرق واسهلها للدخول في الفلو ستيت، او الحاله اللي الواحد بيبقى فيها مركز ومش حاسس بالوقت والكلام ده، ولا هنتكلم عنها بالتفصيل في اخر الفيديو ان شاء الله. كمان علشان تقرا من كتاب بتسلم بمسلمات معينه، زي مثلا ان العالم معقد، وعلشان تفهم حاجه معينه محتاج تقرا عنها كتاب من اوله لاخره، عكس مثلا التلفزيون اللي بيخليك تشوف ان الطريقه اللي بتعرض بيها الحاجه اهم من الحاجه نفسها. كمان بيقول لك ان العالم سريع جدا وكل حاجه بتحصل مع بعض في وقت واحد. تويتر مثلا او السوشيال ميديا بشكل عام بتقول لك ان
انت المفروض ما تفكرش في موضوع معين لمده طويله، وان العالم ينفع تفهمه من تويتات صغيره. الكلام ده كله عكس القراءه طبعا، وده لان ميديوم از مسج او الوسيله هي الرساله. فالقراءه بتزود التركيز، وقله القراءه بشكل عام بتقلل التركيز. لما حد بيتكلم عن التركيز عموما بيجي في دماغك دايما ان واحد قاعد على اللابتوب بيشتغل على حاجه، او واحد بيقرا كتاب او بيذاكر او كده. بس هل ده الشكل الوحيد للتركيز؟ الكاتب كان بيقول ان هو دايما بيهتم ان هو يملى كل دقيقه من وقته بحاجه. يعني لو رايح مشوار مثلا او راكب مواصلات او كده لازم يسمع اوديو بوك او بودكاست او الحاجات دي. كان بيستغرب ان الناس كلها مش بتعمل كده، وبيقول ان الناس ازاي بتسيب الوقت ده يضيع ومحدش بيستغله. بس هل الوقت ده بيضيع فعلا؟ الوقت ان انت مش بتعمل فيه حاجه خالص بيحصل فيه نوع تاني من انواع التركيز، وهو المايند واندرنج، او ان عقلك بيسرح يعني. وده نوع من انواع التركيز ما يقلش اهميه عن النوع اللي احنا عارفينه. يعني انت مثلا لو بتقرا كتاب مش بتركز بس على الجمل والكلمات اللي موجوده في الكتاب، انت في جزء من دماغك بيفكر ازاي يربط الكلام ده بحياته الشخصيه. كمان بتفكر ايه علاقه الجزء اللي انت بتقراه بالاجزاء اللي فاتت من الكتاب. ده مش تشتت او غلط في القراءه، دي القراءه اصلا نفسها. كمان لما بيحصل المايند واندرنج ده او لما بتسرح بتفكر دايما لونج تيرم اكتر او على المدى الطويل. بيبقى تفكيرك دايما اوسع من اللحظه اللي انت فيها حاليا. يعني مثلا حاجه زي تحديد الاهداف او تعرف انت بتعمل في حياتك ايه والكلام ده بيحصل في الفتره بتاعه المايند واندرنج، مش بيحصل لما تبقى مركز قوي والكلام ده. بيقول بقى ان المشكله في العصر الحالي ان احنا مش بس فقدنا القدره على التركيز بالشكل الطبيعي اللي احنا عارفينه، احنا كمان فقدنا موضوع المايند واندرنج ده، عشان لحظات الملل اللي هي كان بيحصل فيها المايند واندرنج دي اتبدلت بالسوشيال ميديا والتيك توك والكلام ده. وده اللي هنتكلم عنه دلوقتي. ليه مثلا موقع زي فيسبوك اللي بيدعي ان هو بيقرب الناس ببعض ما فيهوش زرار اسمه قابل صديق، ولما تضغط على الزرار ده يبعت للاصدقاء اللي عندك ويشوف مين فيهم فاضي يقابلك او كده؟ الاجابه الواضحه ان هو عايزك تقعد اطول علشان تشوف اعلانات اكتر وهم يكسبوا فلوس اكتر. بس السبب الثاني هو الاهم، ان اي حاجه بتعملها على الموقع بتسجل ليك في بروفايل. البروفايل ده بيتعدل كل ما بتعمل حاجه علشان يبقى شبهك بالظبط. وده مثلا السبب ان الناس بتبقى فاكره ان فيسبوك بيسمعه. هو مش بيسمعه، هو البروفايل اللي عندهم شبهك بدرجه كبيره، لدرجه ان هو بيعرف انت بتفكر في ايه او عايز ايه. يعني تخيل مثلا انت بتلعب حد شطرنج وهو متوقع كل حركه انت هتعملها، اكيد هيغلبك. وعلشان كده الكاتب بيقول ان حاجه زي ان الواحد يمنع نفسه عن السوشيال ميديا هي خطوه مهمه بس مش كفايه. وده لان كل ما بتسيب التليفون في الاف المبرمجين والمهندسين بيبقى شغلتهم الاساسيه ان هم يخلوك تمسك التليفون تاني. بس مش ده السبب الوحيد اللي بيخلينا نقعد على السوشيال ميديا كتير. في حاجه ثانيه زودت المتوسط في استخدام تويتر حوالي 50%، وهي الانفينيت سكرولينج. لو دخلت على جوجل عشان تبحث عن حاجه صعب قوي تدخل للصفحه الثانيه. في ناس اصلا ما تعرفش ان في صفحه ثانيه في جوجل، والسبب ان السوشيال ميديا ما فيهاش صفحه ثانيه زي جوجل كده، ان الصفحه الثانيه بتديك لحظه ان انت تفكر كده وتقول انا عايز اخش على الصفحه الثانيه فعلا ولا لا. ففي اللحظه دي احتمال كبير تسيب الابلكيشن فيها. بس كل ده بيحصل علشان السبب اللي متحكم في الموضوع ده كله وهو البيزنس موديل او الطريقه اللي التطبيقات بتشتغل بيها. بنسمع دايما ان السوشيال ميديا لو اتحولت باشتراك هتبقى احسن بكتير، بس ازاي الموضوع ده هيحصل؟ علشان نفهم ليه عايزين نعرف الفرق بين حاجتين، الكواليتي اوف انجيجمنت والكوانتيتي اوف انجيجمنت. يعني الفرق بين التطبيق اللي عايزك تقعد اطول فتره ممكنه بغض النظر عن النتيجه، يعني بغض النظر هتحس ايه بعدها، والفرق بين التطبيق اللي مش مهتم تقعد عليه قد ايه، بس المهم ان انت تاخد تجربه حلوه، يعني تبقى مبسوط بعد ما تستخدمه. وده الفرق الرئيسي بين البيزنس موديل او التطبيقات اللي معتمده على الاعلانات والحاجات الثانيه اللي معتمده على الاشتراكات. فلو تخيلنا مثلا ان فيسبوك في اشتراك كل شهر، ده هينقل البيزنس موديل الثاني، فيبقى مهتم اكتر بالتجربه اللي انت هتاخدها على التطبيق نفسه بغض النظر على الفتره اللي هتقعدها عليه. علشان انت لو بتفتح فيسبوك وبيديك تجربه حلوه بعديها هتبقى عايز تشترك فيه كل شهر. فمثلا حاجه زي الزرار اللي قلنا عليه اللي هو بتاع قابل صديق ده هيبقى منطقي ان هو يبقى موجود في الحاله دي. ممكن حد يقول بدل ما انت مكبر موضوع السوشيال ميديا ده ما تطفي النوتيفيكيشن يا عم، او اعمل دو نوت ديسترب او وضع عدم الازعاج يعني. ودي نقطه مهمه فعلا. ليه مثلا شركات السوشيال ميديا واللي بيتقال عنها دايما ان هي مهتمه ان احنا نقعد اطول فتره ممكنه على التطبيق ان هم اشرار او كده، بتلاقيهم بيضيفوا حاجات في التطبيق زي ان انت تقدر تقفل النوتيفيكيشنز، او مثلا تطبيق زي يوتيوب ممكن تعمل في حاجه ان انت تخليه يبعت لك نوتيفيكيشن لما تقعد فتره معينه انت بتحددها. طب ما الشركات حلوه اهي، احنا بس اللي مش بنستخدم الحاجات دي. بس ده بالظبط اللي عايزين يوصلوا له، ان مشكله ادمان السوشيال ميديا او ان الناس بتقعد فتره طويله عليها مشكله فرديه، وان هي بتدينا دايما الادوات اللي تخلينا نستخدم السوشيال ميديا اقل بس احنا مش بنستخدمها. بس الكلام ده ابعد ما يكون عن الحقيقه. وعلشان نفهم النقطه دي كويس ده انه نقطه مهمه الكتاب ركز عليها، وهي الكرول اوبتيميزم او التفاؤل القاسي. وعلشان نفهم الموضوع ده هو عليه مثال. من حوالي 50 سنه السمنه ما كانتش مشكله قوي في الغرب، بس الموضوع ده اختلف خالص دلوقتي. فهل زمان كانوا الناس ملتزمين بالدايت والرياضه وفجاه واحده بس قرروا ان هم عايزين يتخنوا؟ اكيد لا. ده ما كانش السبب ان معدل السمنه يزيد بالشكل ده. في اخر 50 سنه الاكل نفسه اتغير، والاكل السريع بقى موجود اكتر. كمان الاكل الغير صحي بقى ارخص وسهل في تحضيره. كمان الاعلانات اللي بتشجع الاكل الغير صحي بقت موجوده اكتر. حتى حاجه زي تصميم المدن بيقول ان هي اختلفت عن زمان ومش بتسمح للناس ان هم يمشوا اكتر او يركبوا عجل. وكمان في الفتره دي معدل القلق والاكتئاب زاد، وده اللي زود حاجه زي الكومفورت ايتنج او ان الواحد بياكل علشان يقلل من القلق والاكتئاب. الاسباب اللي احنا قلنا عليها دي كلها ليها علاقه بالبيئه نفسها مش بالفرد نفسه. حتى الدول اللي قللت موضوع السمنه ده كان عن طريق سياسات عامه برضه، زي مثلا ان هم قللوا الاعلانات اللي بتروج للاكل الصحي للاطفال واللي بيشكل ذوقهم بعد كده، عكس دول مثلا زي بريطانيا وامريكا اللي الخطاب الفردي فيها منتشر اكتر. يعني مثلا نسبه رجوع الشخص اللي خس الوزن الاصلي في اول 5 سنين 95%، دي نسبه ضخمه جدا وبتبين قد ايه تاثير الفرد قليل في مواجهه البيئه كلها. وده كان معنى الكرول اوبتيميزم او التفاؤل القاسي اللي احنا قلنا عليه في الاول، ان انت بتاخد مشكله كبيره واسبابها عامه وتدي الناس حلول سهله وبسيطه وتسيب المشكله الكبيره اللي هي سبب الموضوع اصلا. موضوع الكرول اوبتيميزم او التفاؤل القاسي ده حقيقي فعلا، بس في موضوع السوشيال ميديا والتقنيه ده مثلا حاسس ان هي بتشجع على الاستسلام شويه. يعني الكاتب مثلا شايف ان الحل يبقى في حاجات عامه اكتر، زي ان شركات السوشيال ميديا تغير البيزنس موديل بتاعها. ده حقيقي فعلا، بس الواحد دايما لازم يجرب حاجات كتير عشان يقلل من تاثير الموضوع ده عليه. برضه في موضوع السمنه مثلا مش معنى ان الواحد بيعاني من المشكله دي الواحد ما يقعدش يقول ان الحل ان الاكل الصحي يبقى متوفر اكتر وارخص ويقدر يعمله بسهوله وبعد كده بقى يقعد ما يعملش حاجه في الموضوع ده. لازم الواحد يحاول بالحاجات اللي يقدر يعملها، بس برضه ما يتجاهلش الصوره الكبيره دي. ففي الجزء اللي جاي ده هقول الحاجات اللي جربتها وقللت استخدامي للسوشيال ميديا بشكل ملحوظ.
وحتى ان في فتره كبيره قعدت ما استخدمتش السوشيال ميديا اكتر من سنه تقريبا. الحاجات دي مكونه من 3 خطوات. الخطوه الاولى منع السوشيال ميديا على اللابتوب. دورت كتير على ادوات تمنع السوشيال ميديا على اللابتوب، فجربت الاكستنشنز مثلا، بس المشكله ان كنت بقفلها بسهوله وبدخل تاني عادي يعني. كمان جربت البرامج اللي بتنزل على اللابتوب نفسه، بس معظمهم كان مدفوع او بتتخطاهم بسهوله زي الاكستنشنز كده، لحد ما وصلت للاداه دي واللي فيها مزايا كتير، وهي مايكروسوفت فاميلي سيفتي. وكان فيها مزايا حلوه قوي. اول ميزه ان انت ينفع تقفل اي موقع بان انت تحط اللينك بتاعه بس، وبعد كده هو بيقفله لك. المختلف بقى في فاميلي سيفتي ان انت ما ينفعش تعمل الموضوع ده من غير باسورد، فعلشان تفتح الموقع ده تاني لازم يبقى معاك الباسورد ده. فالباسورد ممكن تحطه في مكان بعيد او تخليه مع حد تاني او كده، ده هيبقى احسن من الاكستنشنز بكتير وهيقلل الاستهلاك بشكل ملحوظ. برضه ينفع تعمل بيها لوك لللابتوب نفسه، يعني مثلا ممكن تقفل من الساعه 10 بالليل للساعه 6 الصبح او الفتره اللي انت بتنام فيها يعني. كمان ممكن تخلي البراوزر كله ما يفتحش غير مواقع معينه. الموضوع ده كنت بعمله ايام الامتحانات وكان حلو قوي. وفي برضه مزايا ثانيه ممكن تعملها لما تدخل على الموقع، وهسيب لينك الادوات كلها في الديسكربشن. الخطوه دي علشان امنع السوشيال ميديا على اللابتوب. الخطوه الثانيه ان امنع السوشيال ميديا على الموبايل. عديت برضه بنفس المرحله ان انا جربت حاجات كتير زي التطبيقات اللي بتنزل وبتعمل بلوك للسوشيال ميديا، بس الحاجات دي بتتمسح بسهوله لحد ما اكتشفت فاميلي لينك. وده فيه اوبشنز زي الفاميلي سيفتي كده، زي ان انت تقدر تعمل لوك لتطبيقات معينه ما تفتحش غير بباسورد معين انت اللي تحدده. برضه كمان تقدر تعمل لوك للموبايل نفسه ما يعملش اي حاجه غير ان انت تتصل بيه في فتره معينه. في برضه حاجات زي ان انت تقدر تمنع الدخول لاي موقع او تمنع ان انت تحمل اي تطبيق من بلاي ستور الا بالباسورد. ودي كانت الخطوه الثانيه، ان انا امنع السوشيال ميديا على الموبايل. الخطوه الثالثه، لما قفلت السوشيال ميديا حسيت ان انا بقيت استخدم يوتيوب زي السوشيال ميديا كده. ما كنتش عايز اقفل اليوتيوب علشان كنت حاسس ان انا بستفاد منه يعني، بس لقيت اكستنشن او اضافه للمتصفح وتطبيق على الموبايل حسيت استخدام اليوتيوب. الاكستنشن اللي على المتصفح اسمها انهوك، ودي بتلغي صفحه الاقتراحات اللي بتشوفها اول ما بتفتح اليوتيوب، وبتخليك تدخل على صفحه الاشتراكات على طول. كان بتلغي صف الاشتراكات اللي جنب الفيديو اللي انت بتشوف عليه، كان بتلغي الشورتس كلها. فيها اوبشنز كتير ولما تنزلها تقدر تعدل فيها بسهوله. بالمناسبه كنت عامل فيديو عن موضوع اضافات اليوتيوب ده، ممكن تشوفه من هنا. على الموبايل عاده مش بفتح اليوتيوب كتير، بس لقيت تطبيق لطيف على الموبايل بيلغي الشورتس والريل والكلام ده كله، اي شورت فورم كونتنت يعني. التطبيق ده اسمه ستوب سكرول. في التطبيق ده ممكن تعمل ليميت للشورتس في اليوم او تلغيها خالص، وكل حاجه اللينك بتاعها في الديسكربشن. ودول كانوا 3 خطوات، واللي فات ده كله كان سبب من اسباب قله التركيز السوشيال ميديا. لحد دلوقتي اتكلمنا عن اسباب كتير بتؤدي ان التركيز بتاعنا قليل في الفتره دي، بس الكاتب بيقول ان في سبب كبير واضح ورا الاسباب دي كلها. في الاول خالص كنا اتكلمنا ان الفتره اللي الناس بتتكلم فيها عن ترند معين على تويتر بتقل مع الوقت، بس المفاجاه الكلام ده كان بيحصل برضه قبل السوشيال ميديا. يعني كان قبل السوشيال ميديا كان في حاجه شبه الترند كده. كمان في دراسه اتعملت على جوجل بوكس او الكتب اللي موجوده على جوجل. الدراسه دي اتعملت في القرن اللي قبل اللي فات، يعني قبل السوشيال ميديا والراديو او اي حاجه من دي. ونتيجه الدراسه دي ما اختلفتش كتير عن تويتر، يعني الناس كانوا بيتكلموا عن الموضوع معين في الفتره دي قلت مع الوقت. الكاتب بيقول ان من ساعه الثوره الصناعيه الاقتصاد بقى مبني على حاجه اسمها الايكونوميك جروث او النمو الاقتصادي، يعني بقى الهدف الرئيسي ان يحصل نمو في الاقتصاد ده بغض النظر عن اي حاجه. فبيقول عشان النمو الاقتصادي ده يحصل بيحصل بطريقتين. الطريقه الاولانيه ان يتصدر حاجه او حد يكتشف حاجه او حد يخترع حاجه، اما الطريقه الثانيه ان نخلي الناس يستهلكوا اكتر. وبيقول ان الطريقه الثانيه دي هي اللي بقت مسيطره دلوقتي. فالناس لو اكلت اكتر ونامت اقل واتفرجت على التلفزيون وفي نفس الوقت فتحت السوشيال ميديا، دي الطريقه اللي هتودينا للنمو الاقتصادي ده، واللي هو الغايه في الموضوع ده كله. يعني بيقول مثلا بدل ما تتابع مسلسل على التلفزيون، انت دلوقتي بتتابع المسلسل على التلفزيون وبتتابع على السوشيال ميديا، فانت بتشوف اعلانات في التلفزيون وبتشوف اعلانات في السوشيال ميديا، فده معناه نمو اقتصادي اكتر. وهو ده الغايه اصلا من الموضوع ده كله. وهتكلم عن نموذج مختلف المفروض يبقى موجود علشان يقلل من الحاجات دي، بس ده مش موضوع الفيديو قوي يعني. لحد دلوقتي اتكلمنا عن ايه اسباب قله التركيز وازاي ما بنقدرش نعرف نركز في الوقت الحالي والكلام ده، بس ما اتكلمناش عن ايه اصلا التركيز وايه احسن حاجه المفروض الواحد يعملها علشان يخش في حاله التركيز دي. هنتكلم عن الموضوع ده في الجزء ده، الحاجه اللي عكس التشتت واللي لو حاولنا نعملها التركيز بتاعنا يزيد بشكل ملحوظ. كان في عالم نفس مشهور اسمه سكينر ده كان ليه تجارب في علم النفس مشهوره جدا. واحده من اشهر تجاربه ان هو كان بيجيب حيوانات يحطها في قفص. الحيوانات دي لما كانت بتعمل حركات عشوائيه زي ان حمامه مثلا ترفع جناحها اليمين كان بيحط لها اكل. بعد فتره من التجارب دي على حيوانات مختلفه طلب النتيجه ان الحيوانات عندها استعداد تعمل حركات معقده وملهاش معنى، بس بشرط ان يكون ليها مكافاه. لو فكرت في موضوع السوشيال ميديا هتلاقيه تقريبا نفس المنطق. وهم اصلا لما بيعملوا الحاجات دي بيبقى على اساس تجارب سكينر دي. يعني مثلا بتتصور بطريقه معينه، الطريقه اللي انت بتتصور بيها دي ملهاش اي معنى غير انها تجيب لايكس او كده، حاجه عشوائيه وملهاش معنى بس في الاخر ليها مكافاه. ده نفس اللي سكينر وصل له بالظبط. في الفتره اللي كان موجود فيها سكينر كانت الرؤيه بتاعته مسيطره على علم النفس كله تقريبا، بس كان موجود في الفتره دي عالم نفس صاحب كده فلو مش عارف انطق اسمه خالص، ما كانش عاجبه الصوره اللي سكينر رسمها للانسان دي، وكان عايز يكتشف الجزء الايجابي من السيكولوجي. وكان لما بيشوف ناس مثلا بيرسموا رسومات حلوه وكان بيشوف الحاله اللي هم فيها ان هم منغمسين في الحاجه اللي هم بيعملوها ومركزين فيها قوي، ومش شرط الحاجه دي كان بيبقى ليها مقابل. يعني كان بيشوف كم الاستمتاع اللي بيستمتعوه وهم بيعملوا الحاجه دي، فكان عايز يعرف ايه اللي بيوصلهم للحاله دي. الحاله دي بعد كده سماها الفلو ستيت، وهي حاله عكس التشتت تماما وعكس قله التركيز اللي عمالين نتكلم عليها من اول الفيديو. فهو درس الفلو ستيت دي وطلع ب3 شروط علشان اي حد يدخل الفلو ستيت، انه يبقى في الحاله بتاعه التركيز الكامل دي. اول حاجه تبقى بتركز على حاجه واحده وتتجنب المالتي تاسكينج اللي احنا قلنا عليه في الاول. تاني حاجه ان الحاجه اللي انت تكون بتعملها يبقى ليها معنى بالنسبه لك، لو ملهاش معنى بالنسبه لك صعب قوي تركز عليها. تالت حاجه تبقى الحاجه مش صعبه قوي وفي نفس الوقت مش سهله قوي، لان الحاجه لو سهله قوي هتبقى زي العادات كده، زي السواقه او كده، انت مش بتركز عليها، انت بتعملها اصلا انت مش بتفكر. ولا حاجه صعبه هتبقى مزعجه ومش هتركز عليها. الكاتب بقى بيقول ان هو احسن طريقه يلاقيها علشان يركز ان هو بدل ما بيلوم نفسه لما بيلاقي نفسه مشتت او كده بقى يسال نفسه سؤال ازاي ادخل في الفلو ستيت. وبيقول ان احسن حل للتشتت بشكل عام هو الفلو ستيت، لان انت لو شلت التشتت كله بس ما ركزتش على حاجه معينه هترجع للتشتت تاني. بعد كده لخص الحاجات اللي عملها علشان يخش في حاله التركيز بشكل عام. اول حاجه البري كوميتمنت، او ان انت تخلي الوصول للمشتتات صعب زي ما قلنا في الخطوات بتاعه السوشيال ميديا. لما يلاقي نفسه ان هو مشتت بدل ما بيلوم نفسه بيسال ايه الحاجه اللي ممكن يعملها تدخله في الفلو ستيت. ودي كانت تاني حاجه.
تالت حاجه بقى يحاول يخلي لحظات ملل كتير في حياته علشان ياخد تاثير المايند واندرنج اللي احنا قلنا عليه. اخر حاجه حسن النوم بتاعه، زي ان هو قبل ما ينام بساعتين ما يفتحش اي شاشه. التركيز مهم جدا في الدراسه، بس لو ظبطت التركيز بتاعك بس بتذاكر بشكل غلط ده مش هيبقى ليه لازمه قوي. لو عايز تعرف ايه احسن طرق للمذاكره شوف الفيديو ده.